مرحبا بكم معنا. قدموا شوية لورا، قدموا عندي لهنا. هيا تاع جويلة عيد استقلال الجزائر وعيد الشباب. نشكر اخويا ناس قسنطينه والدولة على الاجراءات اللي داروها هنا، الافتتاح هذا اللي داروه تاع قسنطينه مركز التسلية اللي باردو. الحمد لله داروها حاجة مليحة، الله يبارك ما شاء الله. الولاد يلعبوا رحمه ربي، المليحه لقسنطينه ان شاء الله.